شعراء السعودية قدروا أنهم يصفون حرب الخليج وكأنك تشوف معاركها قدام عينك، وعلى رأسهم طبعا شاعر الوطن خلف بن هذال يوم قال: يا شيخ جابر لك الله ما تهاوننا، الفهد يكد لك العودة ويضمنها، يا شيخ والله زعلك اليوم مزعلنا والمهزلة والمهونة ما نوطنها، أبشر بنصر يشيد فوق ويبنى بيدي رجالنا بحكحكة معادنها، ترجع لدارك وهذه من صمايلنا خطوة وسطوة وتاريخ يدونها، ما دام معك الفهد لا يلحقك ظنه، بشاية الله كويتك لازم تسكن، والقصر دسمان تجلس به وتتهنى، لا بد من فرحة تطفيها باينها، صدام لا تحسب ان الحرب يجهلنا، حنا هذا الحرب والكلمة برهنا، ورحنا الشاعر العرب سلطان الهاجري، هذه كويته ثقافة والرخاء والرغد اللي رمينا عمايمنا علشانها، نهار صدام اخوها دلاء بجيشه حشد في ليلة خانت الجارة بجيرانها، استيقظ الشيخ جابر وانتخى واستعد نخوة بطل هزت العارض وضلعانها، قال الكويت الحبيب روحت يا فهد ولا غيرك احدني بشرني بعقلانها، قال احتزم بي وانا والله حزام السعد لا قلت كلمة تشوف العين برهان، واخذ الوعد من عصامي صدوق الوعد دعوان يراهن عليها يكسب رهانها، وخطب على شاشة التلفاز يوم الاحد ووقد على الحرب شعلتها ودخانها، الارض جمر لهب والجو برق ورعد وام المعارك يدك الجيش ميدانها، لكبرت المشكلة والشر قام وقعد ما تغرق الباخرة والفهد ربانها، ما حال دون الأسود إلا عرين الأسد، نهار صمر مكتومي بفرسانها، عز الله النستيرية ولدها ولد، يلا عسى جنة الفردوس مسكانها.